السلام عليكم تلاميذتي الأعزاء، هذا درس جديد في مادة التربية الإسلامية مدخل الاقتداء بعنوان إنذار الرسول صلى الله عليه وسلم لعشيرته. إذا سنتعرف في هذا الدرس على هدفين: الأول تعرف بداية الدعوة انطلاقا من القرآن الكريم. إذا الدعوة الإسلامية كيف بدأت انطلاقا من القرآن الكريم. ثانيا الهدف الثاني هو الدعوة إلى الخير والحق، وأن نعرف بديننا الحنيف. بداية، كان الرسول صلى الله عليه وسلم يحب العزلة والانفراد في غار حراء من أجل التدبر والتفكر والتأمل في عظمة الخلق والخالق. استمر الرسول صلى الله عليه وسلم على هذا الحال إلى أن نزل عليه الوحي. جاءه الوحي فتلا عليه جبريل عليه السلام أولى آيات سورة العلق، فأحس الرسول صلى الله عليه وسلم بالدهشة والخوف والفزع. ماذا فعل؟ ذهب إلى زوجته خديجة أم المؤمنين وحكى لها ما حدث، فطمأنته وهدأته ثم آمنت به، فكانت من بين الأوائل الذين آمنوا بالرسول صلى الله عليه وسلم. انطلقت حينئذ الدعوة الإسلامية، وكانت في البداية سرية بمعنى لا يعرف أحد إلا من أخبرهم الرسول صلى الله عليه وسلم. اقتصرت على دعوة الأفراد والأقارب، وكان أول من آمن به صديقه أبو بكر الصديق وابن عمه علي بن أبي طالب، وبطبيعة الحال كانت زوجته كذلك من أول من آمن به خديجة بنت خويلد. واقتصر على بعض المسلمين المقربين إليه. كانت في الأول الدعوة سرية، وفي المرحلة الثانية كانت الدعوة جهرية. كان المطلوب من الرسول صلى الله عليه وسلم دعوة كافة الناس. بداية المرحلة الثانية نزلت على الرسول صلى الله عليه وسلم هذه الآيات الأولى من سورة المدثر، حيث يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. إذن سورة المدثر الآيات 1 2 و3. بمعنى المدثر معناها المراد بها النبي صلى الله عليه وسلم. وجه الله سبحانه وتعالى لنبيه الكريم ووصفه بالمدثر. ما معنى المدثر؟ أي المتلفف بثيابه عند نزول الوحي. قال له: أنفض ثيابك قم فأنذر، يعني قم من مضجعك قيام عزم وتصميم وحذر الناس من عذاب الله إن لم يؤمنوا. إذن أنذر يعني حذرهم من ما سينالهم إذا لم يؤمنوا. وربك فكبر، بمعنى كبر الله سبحانه وتعالى. إذن بهذا كانت بداية الدعوة الإسلامية، وأصبحت انتقلت من الدعوة السرية إلى دعوة جهرية، كما قال الله تعالى في سورة الشعراء الآية 213 بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وأنذر عشيرتك الأقربين. أنذر قلنا بمعنى حذر. وما معنى عشيرتك؟ عشيرتك الأقربين هم الأشخاص المقربين إليه، أهله وذويه وعائلته المقربين، الأشخاص المقربين إليه، وهم بنو هاشم، يعني أصل عائلته، وبنو عبد المطلب. إذا نستخلص أن لما أمر الله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بأن يجهر بالدعوة وبأن ينذر قومه وعشيرته، امتثل صلى الله عليه وسلم لأمر ربه عز وجل. امتثل لأمره بمعنى نفذ أمره، لم يتردد في ذلك، فقام يدعوهم إلى الإيمان بالله وبرسوله ويحذرهم من عذاب الله وغضبه. يستفيد من إنذار رسول الله صلى الله عليه وسلم لقومه وعشيرته في ماذا؟ يستفيد تجنب الأعمال الموجبة لغضب الله وعقابه. إذن أقتدي بالرسول صلى الله عليه وسلم في طاعة الله عز وجل والامتثال بأوامره. أطيع الله ورسوله باتباع الأوامر واجتناب المحرمات، يعني يجب علي أن أتبع أوامر الله سبحانه وتعالى وأوامر رسوله، وأن أجتنب جميع المحرمات. إذن أستثمر تعلماتي وأوظفها. أختار مما يلي هذا توظيف للتعلمات.
هذا سؤال: أختار مما يلي السلوك الحسن، الصبر والمواظبة، طاعة الله ورسوله، الغش في الامتحان، طاعة الوالدين، التمادي في الخطأ، الاعتراف بالخطأ. الإجابة عن هذه الأسئلة: أختار مما يلي السلوك الحسن. قلنا الصبر والمواظبة، إذن هذا سلوك حسن، يعني يجب علي أن أصبر على الشيء وأواظب عليه. طاعة الله ورسوله، نعم سلوك حسن. الغش في الامتحان سلوك سيء، ليس بسلوك حسن. طاعة الوالدين سلوك حسن، يجب علي طاعة الوالدين. التمادي في الخطأ، نعم سلوك سيء وليس حسن، إذن التمادي في الخطأ فهو سلوك سيء. الاعتراف بالخطأ، نعم أحسنتم، الاعتراف بالخطأ سلوك حسن. لهذا نكون قد أنهينا درسنا اليوم. إذن سنحرص على أن نكون من الداعين والداعية إلى الخير والحق، ومن المعرفين بدين الله دين الحق، ونعظم ربنا سبحانه وتعالى ونصفه بصفاته الحسنى، ونمتثل لأوامر الله سبحانه وتعالى حسب ما جاء في القرآن الكريم. وكذلك يجب علينا أن نقتدي برسولنا صلى الله عليه وسلم. ماذا سأفعل؟ أنصح أهلي، أتقبل النصح منهم، أوجههم، أحذرهم من الوقوع في الخطأ، ثم أدعوهم للخير وأصبر عليهم كما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء من قبل. إذن بهذا نكون قد أنهينا درسنا. شكرا لكم على المتابعة، وإلى درس آخر إن شاء الله.